السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، كل متابعي أنور فلوج. اليوم رجعت لكم في فيديو جديد، دائما وأبدا من قلب الحدث ومن أرض الأوراق. اليوم راح نتكلموا على جديد تاع الأيما، وكي نقولوا جديد، je veux dire je parle des personnes qui déposent leur dossier pour la première fois، الناس اللي راح دير la demande تاعها أول مرة، سواء الناس اللي عندها manifesta أو الناس اللي عندها formation. لازم تعرفوا حاجة، أن الأيما راح درك راح تفرض واحد الحاجة اللي هي يسموها، او بزاف ناس راه تجيهم notification وتخرج لهم هاد la phrase اللي هي comprovativo do meios de subsistência، اللي هي عبارة عن اثبات وسائل العيش. لذا يا اخواني لازم يكون عندك compte bancaire، ماشي شرط هو تاع البرتغال، اذا عندك تاع البرتغال هي يفوت، وحتى تاع فرنسا ولا تاع par exemple تاع ايطاليا، تاع la Belgique، ça passe. L'essentiel لازم تدي معاك ال relevé bancaire من غير ما يقول لك عليه، لان راح تخرج لك notification، وهذا ال notification انا نعرفه كاع ان ماهيش مشكل كبير، ولكن راح دير لك ال retard، وال retard قادر يكون 2 mois، قادر 3 mois، وقادر plus. لذا باه تتجنبوا هذا الامر، الاوراق الاخرى كاع عارفينها الناس في ال dossier، لكن كاين ملاحظة اخرى بالنسبة للناس اللي دايرين l'actividade. انا زعما je vous conseille ان ال trois recibos verdes هذوك الاخرين دير فيهم NIF تاع شركه، ولكن ماشي obligé عليك، t'es pas obligé عليك يكون فيهم NIF تاع شركه، ولكن هذه مجرد نصيحة بسيطة مني، لا اكثر ولا اقل، لان نعرفوا على حسب l'agent وعلى حسب باه يعني تتجنب كاع les problèmes، باه ت éviter كاع les problèmes. حاجة اخرى اللي هي قلناها ونزيد نذكركم، ان ال ticket bus لازم درك عليك، وال entrada legal اللي ديرها عند l'hôtel. بالنسبة لجماعة ال ticket bus، الناس اللي دخلوا بالفيزا ومن بعد دخلوا par avion، soit من فرنسا ولا من طاليان، ولا اذا كان عندهم ال cachet هنا، soit دخلوا مثلا في l'aéroport تاع لشبون ولا تاع بورتو ولا المهم اذا عندهم ال cachet في ال passeport تاعهم خلاص ما يحتاج ticket bus، ولكن يحتاج ال entrada legal. درك راه الايما راح تخدم على بالكم بواحد الطريقة organisée، يعني زعما ماشي كيما قبل، كيما الساف وكيما، فبارك الله فيكم. لازم تنتبهوا وباه ما توقعوا في حتى مشكل. وراني نعاود نذكر ونعاود ألف مرة أن لازم يكون عندك compte bancaire، حتى تاع فرنسا، تاع الطليان، تاع la Belgique، تاع هي c'est mieux كي يكون compte en ligne، compte en ligne، وهذا اصلا راه ساهل وراه في متناول الجميع، وربي يوفق الجميع. والحاجة الاخرى اللي ن demander ها منكم، ونتمنى نتمنى نتمنى ان شاء الله انكم ما ترجعوليش، ونشكر ايضا كاع الناس اللي راهي تجيني على الانستغرام والناس اللي تسقسي فيا، ونطلب السماح ايضا من الناس اللي ما قدرتش ن répondre عليها، سواء في تيك توك ولا في الانستغرام. واللي هي الحاجة اللي نحب نقولها لكم، j'ai besoin de votre soutien. راني بالدعم تاعكم راني راح نستمر وراح نكمل ان شاء الله، ومانيش راح نتوقف، وباذن الله راح تلقاو دائما غير جديد. وبالنسبة للجماعة اللي سقساوني على الفيزا، مانيش ناسيكم، راني موجد لكم واحد la vidéo راح يعجبكم بزاف بزاف، استناو ان شاء الله. ودركا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في ارواحكم، والقاكم في فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.